اخ والله. ليش؟ شنو اللي قاعد يصير؟ ايوه thank you thank you. الحين نبلش نكمل اللعبة. وين واصل انا؟ لعبها انت هذه ولا ما لك جو بهالالعاب؟ سب هني بعيد والله. شنو هني شنو هني؟ okay okay. اشكال شكله مالك بهالالعاب. لما رديت شكله مالك بهالالعاب. والله هذا شنو قوي ولا يتراوالي؟ اوف لا قوي قوي قوي. ولا قوي، خلينا نحاش منه بس. البغبغاء لها درجة قوية. Death rate bird. خل اسوي refresh. اوه لا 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 لا، انا غلطان اني مجدم. يا تسخين تسخين. اوف والله. عفين. ايوه. اوف شلون كذي؟ اثنين خيانة هذه. انا مستانس بمنطقة الثلج، بس ما ادري متحبط شوية بال design مالها. توقعت شوي احلى منطقة الثلج. انا احبها، احب مناطق الثلج كذي، بس شوية زعلان انه مو شوي احلى. حالات المناطق احلى مالت الثلج، خاصة هني، خاصة هني من الدخلة طيج وما ادري شنو، kind of، بس حالاته شوي احلى. توقعت بتكون my favorite part of the game من ناحية المكان، بس لا. ال volcano كنا احلى بالنسبة لي انا. ال volcano، ال volcano بالنسبة لي احلى. لا ايش فيني؟ ايش فيك انت؟ ايش فيك ما تعرف تصعد داي؟ What's wrong with you man؟ اتوقع هذا اللي ثقيل. انها الدجاجة، إنها الدجاجة. هذا شنو magic؟ ايوه. Not from this side. أشكاره في مكان خفي هنا. من الظلمة أشكاره. بطيح. أوب. ما شفته. أح أح آه. إنها الخيانة، إنها الخيانة، إنها الخيانة. أوف. أيوة. أوف. الكلاب الكلاب ولا مدافع مدافع. المكان كان هادي حيل، فجأة كذي وين راح؟ الزفت انحاش. اوف وين راح؟ ها شلون؟ ها لا غش، شنو هذا؟ انا توني موجود قاعد طالع ما في احد. شنو يختفون؟ اوه يختفون عشان شي الوانهم غير، يختفون. تعال تعال كسر هذا عشان لا يستخدمونه. صدمني الكلب. ها خربان. في item مخشوش فوق. يا خاسي Stormhawk Axe، هذا كنا عندي اياه. ايه عندي منه اثنين الحين. قل اوب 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 اوب. ما عندي potion؟ قاعد؟ شنو السلاح هذا؟ خسي. Unique skill Death Flare. Treasure of Castle Soul that clips one of the legendary ornaments. The soul, this light of the eclipse, grateful awe, preventing an onlooker from averting his gaze. خسي. غيرت الطلقات اللي تمسح على الفاضي لاني ما استخدم bow انا. عطني سيوفك تكفى. يخسي صدمني والله. من هناك يا لوا. يخسي. 1. اوه هذا برا من هني. وكاني هذا ما غيره. الحيوان. الحيوان. الو الو عثمان. هلا هلا. هلا عثمان، هلا هلا. ازيك؟ تمام، شلونك؟ وينك انت؟ انت لما دقيت علي كنت نايم. ايه قعدت المغرب وقعدت مع الاهل، وبعدين رحت الجمعية مع الاهل وكذي، وبعدين غديت وشبكت. صدق؟ اي والله. المغرب. مغرب. انت شلونك؟ تمام. متى نمت متى قعدت؟ والله ما ادري، ما اذكر والله. اذكر انه قعدني بيت جيراننا الاثول. ها ايش فيه؟ انا قمت اول مرة مخترع، قاعد اقول شنو هذا؟ شو اللي صار؟ شيء طاح بالغرفة، شيء انكسر. زين؟ زين؟ ولا الحبيب ولدهم شايت الكرة على الغرفة، عرفت من برا. كذاب. اليوم انا قاعد ولا اشوفه مستانس قاعد يشوت الكور على الغرفة. شلون كذي قاعد يشوت وماخذ راحته؟ قلت اول مرة، قلت خلنا اسكت يا ماد، انا شنو؟ انا ما لي خلق اسوي مشاكل لان مو بيتنا، عرفت؟ ايه. قلت خلنا اسكت شوية وهذا يعني طوفت شيء. يعني صدق ما ادري تنرفزت مرة واحدة، ما قدرت صراحة استحمل، كان اطلع زفه زف والعب خيره. الياهل. اي والله لا بتشبدي. لا مسخرة قاعدين ازعاج، الواحد مريض بينام وراه دوام. المشكلة حتى اهله كلهم زبالة، يعني يشغلون اغاني نص الليل. ما يسوون يعني العائلة كلها زبالة، عرفت؟ وين؟ البيت يعني اللي على يساركم ولا اللي يمينكم؟ لا لا يسارنا، كلش مو بشر، حيوانات يعني. وين؟ عاد كنا كان لما كنت اجيك كنا مهجور ما في احد. لا وين اغاني وطقطقه بنص الليل تكفى. اوف. ايه من زمان ما اعطيت كبدي عاد. تبي راسهم من زمان ها؟ لا المشكلة ان ولدهم عقيد ما ادري شنو بالشرطة يعني. انا شغل الاحترام هو اللي يثبت انت منو. يعني قاعد اقول يعني لا، وش يسوي؟ كان ساعات مو هذا ربع نسيب كانوا يصفطون برا. ايه. حتى مو قدام بيتهم، يعني مو على رصيفهم ولا على شيء. ايه. يدقدق على الشرطه، يدق على دورية تي. ها؟ عرفت؟ لا، حيوان. البيت بقمة الزباله، يعني هم يزعجون الناس، يبون كلاب ويربون ما يسوون وما يبون احد يجي، عرفت؟ لا، مسخرة كذي. لا، العائلة كلها زق، وانت بكرامة يعني. لا، مسخرة والله. رجلوية، انت من متى شابك؟ توك شبكت؟ باي، لا، من زمان مأفك انا. مأفك. سويت لي كم شغله مفيدة. حلو. ها؟ زين. خلنا اوريك ايش سويت. دقيت على الخريطة في كم مكان احنا داخلينهم. راح دخلتهم، عرفت؟ ايه. لا تشوف تو ايش صار، بس ايش ما مت. ها؟ اقول لا تشوف شنو تو كان بيصير، بس ايش ما مت. بس والله اشوفك ماشي مكان الثلج. اي، للحين بالقصر. توني مبلش ترى، ما صار لي وايد، يمكن نص ساعة. هذا راضني بالارض. لا، كلش مو مركز. يبي لك غذاء. خلنا اوريك هذا. لا، لان ضاربه كبدي هذا، عرفت؟ هذا كان اليوم؟ اي، تو قبل شوي، لا خيره. قبل ساعة يمكن. والله. حتى في نص الليل يعني، قاعد اقول لك. تكفى، يعني مو الصبح ولا نص الليل، شنو هذا؟ لا، والصبح هم بعد، الصبح انا قمت من النوم على شوطة كرة، كنت نايم هني، عرفت؟ ايه. قمت على صوت رقعة قوية، عرفت؟ طلعت برا طالع في شيء طاح، طابوقة طاحت، شيء انكسر، عرفت؟ رديت داخل الغرفة وركبت النومة. اشوف بالليل ولا اسمع ترقع، لا شغالة ترقع، يعني شيء مو طبيعي. يعني انت لو تقعد داخل، تخيل وانت حاط سماعة بصوت اللعبة، نوع صوت شيء يضرب يمك، عرفت؟ لا هني لا، يوم صخت السالفة، عرفت؟ حيل مسخت الصراحة. ايه. شوف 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 السلاح اللي لفلته. شوف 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 Bloodhound. شوف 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 الحركة، ما وريتك اياها. خسي. ايش رايك بالحركة؟ خسي عثمان، شلون؟ السنيشن عليه. شفت الحركة؟ خسي. انت عندك اياها؟ هذه لا، اول مرة تشوفها. نصاب، عرفت؟ شوف شوف، اطمر اول شيء يطق R2 heavy، بعدين سوها. شوفوا شلون راح يصير combo. جرب جرب، نط R2 L2 وش خط بوجهه، شوف ايش راح يصير. راح يصير counter. ايوه على طول، ايوه دينك دوف، بس انتهى الموضوع. لاحظت؟ اي لا، بوريك بعد كم شغله. اروح هني انا اقوم مرة ثانية. اوه لا، مو هني، عكس. كافي واحد ثاني يمينك. لا بزيد كل شيء، عرفت؟ سويت سلاح، تشوف هذا، هذيل الاسلحة الحلو فيهم اللي كذي، فتقدر تغير ضربات على كيفك. ايه. يعني شلون مثال، خليني اوريك. هذا ما رجع الحيوان، شوف. خسي هذا. هذا يلعب سله. خسي ولا ثقيل؟ مو منشر عليه. كنا جزرها. انا اقصد انه شنو، شوف مثال، يعني الحين حطيت لها الضربة صح؟ شوف ادش عليه الحين. وين هني؟ H4. شوف ادخل مثلا، اشيل، اقول والله مثلا ابي احط الضربة هذه مثال، يعني شوف، يعني شوف الحين يوم اروح له، شوف تغيرت الضربة. ايه شوف على كيف اختار. ايه فهمتك. ايه على كيف اختار الضربة. شوف شيله عند خير الحين، يعني مثلا خلنا ادخل الحين. انت فهمت؟ انا هذاك غلطت اني ما شريت كل ضرباته، كان عنده وايد ضربات. هذاك مو كنا يروحون شو اسمه؟ اللي بال volcano. يظل موجود اللي ابو سيف اللي قاعد بالكرسي؟ اي لا يظل موجود، تروح تلقى سيفه بالطاوله بالكرسي وتكلم سيفه وتقدر تشتري. لا والله. رحت لهم كلهم. رحت لهم. هذا الحيوان عنده حركات اذا سواهم ما يصير السقر، عرفت؟ ايه يعني نفس هذه ما يصير السقر، عرفت؟ صار خوش combo، شوف شو سويت فيه؟ صار مو هذا البوريكيال، البوريكيال الحين بعد شوي. انا اوريك الشغلة المهمة اللي سويتها. نطلع الحين وين نروح؟ نروح ال Round Table. ايه زين. شوف الحين دخلنا ال Round Table احنا. بس عندي سؤال واحد راح اسالك لانه صراحة ما عرفت له. اللي هو؟ الحين اوريك. خل هذا يولي. شوف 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 يا ولد، شوف شوف level 1 2 3 4 5 كذاب 1 2 3 4 5 6. الخاسي ايش رايك؟ والله يخسي عجبهم شلون؟ هذا الشيء اللي كتبوا لك اياه. افتح خريطتك، في مو قبل قلت لك في علامة كهف تبين إيه؟ الخريطة من بعيد. رحت لهم كلهم. في كهف كان هني اذكر شيء كذي فوق، كان في كهف تحت، كان في كهف هني ما ادري وين عند البداية حتى دخلته. زين كان داخله level 1. حس بالمكان الاول، عرفت؟ حس كذي لقيت temple مطوفه انا اللي هو هذا ما كنت رايح له. ايه هذا اللي كان ناقصني من عندك. زين ايه المهم يعني حست وايد. لقيت هذيله الايتمات كلها. بس في شغله واحدة علمت عليها. وين وين وين؟ هني هني في هذا قلعه ما عرفت اطيحه، ذبحت كل الوحوش اللي حوله ما طاح. عرفته بالماي؟ ايه ايه هذا تدري شو عثمان تسوي؟ ما في ريولها، ما فيها ابيض. لا انا صدت الحركة، خل اقول لك شلون. تي هني عندها. ايه شوف خريطتي. تي هني عندها راح تلقاها، تروح هي شوي شوي تمشي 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 لين تقرب حق الطوفه. ايه وترفع ريلها وتحط ريلها فوق الطوفه. انت تروح تركض تصعد الجبل كنا مال Lion King، عرفته؟ ايه تصعد فوق بعدين تنط فوق. تنطرها تروح عند الطوفه. وبعدين اصعد فوقها. بعدين تصعد فوقها، يعني لازم تنطرها تتحرك. يعني انزل تحتها وخلها تمشي لين توصل هناك. okay. بس عثمان انا رحت تقريبا كل الكهوف اللي فيهم يبين من برا. لا شو اللي ناقصني انا؟ في كهف هني فوق، هني كان check على الكهوف هني فوق. لحظة في واحد مبين، انت مو رايح له اكيد. ايه هني مو رايح. لحظة خلك هني في شيء هني، هذا يمكن هني مو رايح. وهني لحظة. ايه هني هني في كهوف بعد مبينة بالخريطة اساسا، من الخريطة نفسها. okay. لا حدي ما اقدر احط وايد. لحظة، 1 2. والله انت هني عندك 3 مو رايح لهم؟ 3. ايه تصدق؟ لا و4 بعد. 4. هذول شلون طوفتهم؟ في عندك واحد فوق تشوفه، هذا هني بعد volcano، تشوفه فوق اخر شيء. ايه. تو قاعد تشوف ما عندك اياه. وفي شغلات تحت اكيد ما عندك اياها، ما هني. إيه لان somber level 1 شو ما عندك اياها، هو اكيد شيء زق هني. check على الخريطة اللي تحت. هني او هني. واحدة من الثنتين. ايه جد. شلون انت عثمان ما عندك شيء هني؟ انت مو ماخذ ال grace اللي هني. وين؟ في grace انا معلم عليه، انا مو ماخذه هني عندك تحت. ايه صح، وانت هني مو ماخذه مال الكهف يسار. اي واحد؟ colossal cave تحت يسار. هذا؟ ايه ما خذيته، هذا كهف. هذا مو ماخذه انا؟ لا كان شوف انا عندي ما في. انا طالع لي كهف بس هو ماخذ ال grace اللي داخله، صدق؟ ماشي عليه. بس داش واصل هني انا. ايه بس ما شغلت النار. ايه مريت عليه مرور الكرام. شنو بعد؟ اوه ايه. شوف طلعت ال somber كلهم. كفو والله، بس انا غريبة. وين اللي ما خذيته؟ سو zoom، اوقف عند النهر، سو zoom. لا انا الحين قاعد اشوف، خلينا نشوف خريطتك من بعيد. لا انا ما ادري اذا انت هني. في علامة cave عندك شيء طالعت لك؟ لان ساعة ترى يبين علامة ال cave تبين. يعني في كم واحد انا لقيتهم ايمت على الخريطة ورحت لهم، عرفت؟ ايه. صادق في بياع انت مو رايح له؟ هذه العلامة بياع. صدق؟ شوف هذه العلامة يعني بياع. ايه. في عندك اياها. في بياع مو رايح له انا. ايه شفته؟ فوق على الدارة، شوفه على الدارة. حطيت. ايه. بس متأخر عندك شوي. وعليكم السلام، هلا صديقي. هلا هيكيميارو welcome. بس الكهوف غريبة. شنو في شيء انت مو داشه؟ روح عند كاليد، شوف الكاليد. لا كيلد ما اعتقد، كيلد. انا اللي خلصتهم كلهم كان كهوف سهلة حيل يعني، عرفت؟ ما اتوقع شيء بكيلد. لحظة، هني انا ما شفت هذا وينه. اتوقع هني. اتوقع الشيء طايفك هني. هني تتوقع ها؟ يعني بهالاماكن هذه، يعني المنطقة هذه او هذه، لان كل اشياء سهلة اللي دخلتهم، يعني اشياء قاعد اطق الوحوش على الماشي يعني. ايه شوف انا الحين قاعد اسوي zoom. اوه هني في اماكن ما رحت لها انا. هني؟ لا يمين. هني؟ ايه فوق شوية. هني تقصد. ايه سوي zoom. بعد zoom. صح، انت عندك بس ثلاثة عندك. ايه انت هذا مو رايح له. انت دور ال dungeon صح؟ هو عنده ال dungeon، طلع منهم هذيل الكور اللي يوديهم عند هذيك البياعه اللي بال round table عشان يكون عنده ال somber وال smithing stones وهذيله. انا رحت حق كل يعني ال dungeon، بس مستغرب انه هو لاقي غير اللي انا لاقيهم، فقاعدين نشوف انا شو اللي لقيته وهو شو اللي لاقي. وكلهم تحصلهم dungeon الا واحد حصلته ميدان هني، مو dungeon. وين كان؟ هني يم ال church هذا لقيت واحد طايح. ها يمه. طلع لي منه bell اللي في somber 5 و 6 هني. هذا ذاكره. انا ما وصلت هني تصدق؟ اي انت مو واصل هني. اما الباجي اقول لك 1 و 2 اليوم حصلتهم كذي، عرفت؟ باماكن محدثة. ايه. بس اماكن اللي حصلتهم كانت تبين بالخريطة، يعني اذا قربت يبين صوره كهف. تعرف صوره كهف؟ ايه اتذكر. ايه نفس هذا. وين؟ قرب عليه. سويت zoom. يقول في واحدة عند ردهان، ترى اي صوب عند ردهان؟ انا خذيتها. إيه يمكن نفس هذا. شوفه. انت هذا داشه؟ اي داشه كان كهف. اي نفس هذا، عرفت؟ حصلت كم واحد. هذا يقولك اليوم دشيته، هذا اليوم ترى ما كنت داشه. هني هذا الثاني دشيته بعد كاهو، وهذا الثالث هم بعد دشيته. هذا الثالث. لقيوك اليوم بعد لقيت واحد هني اذكر كان فوق. هني الرابع. ماني ذاكر وين فوق شيء كذي، عرفت؟ انا دشيت حاليا 4 اللي شايفهم انا. كذي اللي عند ردهان عثمان خذيناه؟ اي واحد عند ردهان. انا الحين عند ردهان. يقول في واحدة عند ردهان، غصبا عند ردهان، وروح 6 west تلاقي dungeon. يعني هذا ردهان. يقول تروح عند ردهان وتاخذ west، تروح تلف يسار تلقى هناك dungeon. ايه دخلت عنده ويلينج مكان ال fight. لا يقول مكان ال fight في يسار dungeon. ايه هذا ال fight، هذا ال west. صدق فريت ما لقيت ال dungeon؟ حتى انا افتريت بعد ما حصل شيء اذكر. ورا صوب، يقول ورا صوب البحر. هو الحين رايح west، كا فوق west، يقول ورا صوب البحر. بس صدق صح ما احس هني وايد. جهة هذا المتكسر. ورا. الحين صك يمين، وين البحر صوب من صوبك انت؟ يقول له هو صوب البحر. خاشين ال dungeon بهالمكان. والله خله يكمل ما مثل ما هو. ايه كمل كمل. انه يروح عن طريق القلعة. صدق هني مو مبين انه في كهف صح؟ في اماكن ما يبين لا. ايه مخفية تصير. ايه صوب البحر وبين ردهان او صوب القلعة. الحين هو قاعد يفتر يبين الحين. اي والله كنا اي والله اي والله اي والله كباب. خل الذين وين حاطينه؟ كا حاطينه اخر شيء. مكان ما اتوقعه. يه اي والله War Dead Catacombs. كفو كفو هيكيمارو يخسي والله كفو كفو. اي والله طق طق الخريطة خلينا نشوف وين مكانه. هو بالزاوية على البحر. ولا وين؟ كل هذا تركض تركض كل هذا. حيوانات خاشين خش هذيلا. ايه ترى يبين بالخريطة. يقول ترى يبين بالخريطة. اوف يقول ما يبين بالخريطة. قدم على الخريطة ما في كان ما يبين. ها اذا يبين المفروض هني، هذا اللي هني اللي يبين، بس هو مو هني، هو هني. عشان شفت شيء مو طبيعي ميدان. ولا شنو هذا؟ شو اللي قاعد يصير؟ ولا هذا عثمان مو معبرك. إيه هذول يختفون وما ادري. ما احب الانمي اللي يختفي انا. قصدك هني؟ اي لا ما يخليك تطقه. يقول ترى ما راح يخلصون يا عثمان، يقول ترى ما راح يخلصون. والله طلع الدمج. والله صدق ما يخلصون؟ يقول لك ما يخلصون. ايه شكلهم كل ما تذبحهم يطلعون وايد. والله يا الدمج اللي اعطاني اياه. يخيس الصراحة. كفو كفو هيكيمارو. الحين بعد شوي اخلص من المكان واروح له. كفو كفو كفو. احنا قاعد ندور هذول ال smithing stone. مقفول هذا الباب. الحين تقعد تهاوشون هناك تطقوني انا ليش؟ كان كلفني طيب. تونا والله قاعدين نسولف الموضوع. تونا قبل لا تجيب 5 دقائق 10 دقائق قاعدين نسولف. نقول وين نحصل ال smithing stones وهالسوالف. عثمان ما شاء الله طلع وايد، انا طلعوا ناقصين. الظاهر انا في شيء غلط سويته او شيء. انا تقريبا طلعتهم كلهم. الحين لفوا علي. اوف والله كم كملوا هوشتكم، ليش جايين علي؟ هذا ذبحني يا اخو الذين بالسوبر. حبيبي والله هيك والله. معروف، ما تقصر، ادري فيك حبيب حبيب. هذا نفس اللي طقني، شوف هذا شلون اشق وجهه، بس هذاك لانه حكرني. طلع اعطوني وايد level هذيلا. انا نزلت تحت اول شيء بلشت تحت. العاصمية ما ادري والله، صار له كم يوم مختفي. اوه صار له كم يوم مختفي، ما ادري، ممكن عنده ظرف او شيء. ول هذا جايني ما شفته. انا الحين السؤال الثاني، هذا الحين عثمان لما ابطل الاسهم مو تحت السهم يبين في اثنين، في سهمين يسار ويمين. والله انا مو قاعد اشوف عيدان لان قاعد يلسموني هذيلا. ولا كم واحد؟ والله تعامل معاهم مثل Mister X، حاول تنحاش. هاي صعب، قاعد يدز لي تعال Call of Duty. يقول لك بكره انا دوام. اقول تخاوي للصبح. يقول راح اشتري كوفي. والله ما اتوقع للصبح انا. شكلك بتنام ها؟ والله ما ادري، للامانه ما ادري. weekend الحين. إيه ما ادري اذا للصبح. وكان هذا عيبه عيدان نفس الشيء، في عفن يطلع لك. وين؟ قلبت الحيوان هذا قدامي. يقول لا تغلط. ها؟ لا هذا واحد قاعد حاكي الثاني يقول له لا تغلط، ضحك. كان قاعد استعبط، قاعد طشر. هذا كنا مكان غير. اي والله. عليكم السلام، هلا هلا قص. welcome welcome يا صديقي. هلا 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 صديقي. انه هنا. والله الحمد لله تمام. صدق اني شبكت اليوم شوي متاخر، بس حيل متحمس اني العب. امس اول امس شويه حسيت بملل من كثر ما مجابل اللعبه، بس الحين okay الوضع. مو وقت تتملل انت. في ورانا new game plus بعد. إيه. لا بس new game plus نلعب على اثنين يعني، ها. إيه. من امه. الله الله يا الذبحة لهني. قال يتملل. قال يتملل قال. ايه. Commander نيل؟ هذا منو بعد؟ لا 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 لا، ما قابل commander. ايه ال commander قوي هذا. لا لا لا. خلنا نشوف بطك. والله قاعد يبطوني هذول اللي وياه. والله اللي معاه مو هينين يعني. اللي وياه هو اللي شكني. لا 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 لا. أوه. والله والله اذا هذا المكان يعتبر صعب وايد صدق. نشوف الفارس كم يعطيني. والله هذا للحين اقوى واحد باريته من عجيب يعني. هذا يعطيك درع خاسي الصراحة. والله عجيب. قاعد اسوي انا؟ ولك طشرني عثمان. ايه قوي قاعد اقول لك. هذا قوي قوي. ولين شباب الصوت تمام؟ صوت اللعبة وصوتي ولا؟ يقول لي وراك بوسات الدنيا من امه. من بعد اليوم خلاص. احد لا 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 يروح علي 70,000. راحوا علي 70,000. ما بعدت عنه، ما خذيت ال level. والله راحوا 70,000. صدق لازم تذبح الوحش توقف يمه عشان تاخذ ال level. صدق؟ ايه ما يصير تبعد عنه وايد. والله عيدان خوش مكان حق التلفل صدق. اوه اوف. ايش قاعد يا انا؟ لا قاعد بشيء غلط. الله الله، هذا شيقني. حيوانات يسوون روحهم اصنام. العفن هذا. الله الله الله، هذا شلون تفوز عليه هذا؟ فزنا عليه، خلصنا. باسلوبي انا شلون افوز عليه؟ 1-3. لا الحيوان قوي قوي. ايه واللي معاه ملاغه صراحة. ما هذا المشكلة. ايه انا اول شيء سحبته هذا ابو سيفين، عرفت انه ما يسوي guard. ايه اسحبه على جنب اذبحه، بعدين اذبح الثاني، بعدين اروح حق ال boss. حتى ال boss نفسه مليغ اصلا. ولا الصراحة. خلينا نشوف ايش كثر باقي على ال level انا. 173,000. نلبل على الظهور هذيل شوية. لا الحيوان نزل تحت. واقفين على العفن الزفت. ولا في عفن هني بعد ولا؟ لا بس مو وايد، شوية يعني، مو اللي يأذيك. توني دشيت المكان اللي انت دشيت له. هني مو قاعد يلفلوني وايد نفس اللي فوق. السهم ماله هاي اللي هذا كل ما يجي الذبحة. الله رميشها ما ينطق. لا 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 يا المليق. ما عندي هذا. لا لا انعكبت. لا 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 غريب، قاعد اطق الماضي ينكسر الفوز ماله. والله بتشبدي. طق. طقوني طقوا هذاك اقوى. حرام كنت مشغل rune RP. لا الحين كسر ال poise ماله من ساعة مو راضي. والله والله واللي تعال شغل rune arc مرة ثانية، ما عندي وايد عاد. مت. لا تدش بينهم يا ولد. خلهم يتهاوشون. وين اروح الفل هني صح؟ يمكن انا بدخل على ال boss راح اذبح لي كم واحد. 180,000 يا هذا تروح علي. ازيد ال HP عيدان ولا ازيد ال strength؟ HP، انت HP ك نازل وايد. بعد ال arcane بعد. بس خلينا نزيد ال HP على قولتك. والله اشوفه زين انا. endurance يبي لي ازيده. خلينا نزيد ال endurance هالمرة وبعدها نزيد ال HP. هذول صدق ما يخلصون؟ عثمان؟ لا اعتقد يخلصون. Self help me. وصل المكان. عثمان كنا ما يخلصون. لا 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 يخلصون. يخلصون. والله تمنيت انهم ما يخلصون. بديك تلفل بسرعة هني. لا لا لا. ذبحنا ال root الخايس. صح؟ ها؟ منو طاقني هذا؟ واللي انحاشني عفن. بط كبدي وهو يختفي كل شوي. لا العفن. لا ثاني شبي. بس انت للحين ما خلصت عثمان؟ خلصت المكان كله وذبحت ال boss. كذاب. ايه وين ال lever؟ مكانه صعب ولا عادي؟ سهل وايد. جنب التمثال صح؟ ها؟ جنب التمثال صح؟ قدامك اول ما تصعد تشوفه، بس شلون تلف له عرفت؟ راح تعرف شلون تلف له. بس عندي 100,000 اكملهم عرفت؟ ايه شوف هاي شاب عيون حمر عطاه 9000 شفته؟ يخسي. شفته الشاب عيون حمر؟ ايه حتى هذا شاب عيونه حمر؟ لا هذا عادي كنا. شفت اللي شاب عيونه حمر ايش كثر يعطيك؟ وايد والله. ايه 9000. الله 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 الله. حديث يختفي لما بطقه يختفي. لا انا ادري الوحوش كلها شاب عيون حمر شلون؟ انت حظك. والله صدق انا من 9000 وايد. هذول قاعدين. هذا خوش مكان حق تلف العيدان. صدق عجبك ها؟ ايه الله يجزاه الله خير. شوفه خاسم 130,000 غير اللي توك كانوا عنده قبل شوي. ايه ما شاء الله. انا كان عندي 180,000 لفلت والحين 130. ايه يلا تعال مش علي خلصني. حيوان كان بيذبحني. اي والله عثمان انا ما سويت شيء بهالمكان. 74,000. ايش مكان هذا؟ انا اخذ level ثاني على السريع. اثنيناتهم قلوب على حلو. بطاقتي الله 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 الله. خسير لقيت السمن عثمان اللي داخل؟ ايه مو تذبح ال boss تاخذ سمن. لا غير ال boss في حمر. صدق وين؟ لقيته فوق عثمان. وين فوق؟ فوق يم ال lever. يم ال lever؟ ايه في غرفة فيها هذا وش اسمه؟ وتحصله. في غرفة كان فيها صندوق واحد بس، هذا هو؟ لا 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 غير. مو صندوق، تلقى واحد ميت بنص هذا. انا شيك الحين خل اصعد عيد. يم مكان ال lever في غرفة. لا عثمان كلامه صح، ما يخلصون. كل ما يموت واحد يطلع واحد ثاني عثمان. ايه قاعد اشوف. وانا مقزرها واقف في المكان اللي يطلع منه، كل ما يطلع اسوي له counter. لا يخلصون شوف خلصوا. صدق؟ ايه والله تصدق يمكن؟ خلصهم شوف ما طلعوا لي. ورا الغرفة مالت هذاك المكان. اي سيره كمل. خل اروح له. لفيت هني عيدان. ها وين الحين؟ لا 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 مو اي اخذ هذا الايتمات اللي طايحة. okay انزل من الدريشه. اي هذه؟ تاكد. اطالع. لا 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 ورا شفت قبل لا اموت قبل لا اموت قبل لا اموت لحظة. يلا okay. دليت انت وين تبي؟ اي فوق ورا شو اسمه؟ ورا ال statue، شفت ال statue؟ روح فوق ورا. انا نزلت ورا بس ما ادري عاد. لا لا انزل ورا، انا ابيك هناك ورا. okay الحين اروح له. ولا لا هذا من وين يعني كذي؟ مت. لا لا ما مت. اي والله مت. بس. لا ملاقة انا طالع من الغرفة هذا بظهري. 170,000 عثمان. ادري. مشكلة طالع من الغرفة بظهري الحيوان. خلينا نروح ناخذهم على السريع. اخذتهم. نصعد. اوكي. تعال اذبح الحيوانات. ثانية. okay. عطنا ال tick الثاني. يلا هذا ال elephant. هذه اجمل 3000 خذيناها. كان طشر هذيله. بس يا اخي يوم تذبح العين حمراء يعطيك 9000 شيء جميل. اظلف انت. اوه يا الغدرة. اوف. قام الكلب. هذا احنا الظاهر ال statue بعيد. ايوه اصعد فوق الغرفة هذه على يسارك. نذبح هذيلا بس على السريع. اي والله انت ما خذيتها. شلون طافت عليك هذه؟ ما ادري والله. شقنا وهو يختفي. والله مو ماخذه؟ لا ماخذه ماخذه. ماخذه. بس عندك اياه. قاعد اقول هني انا ماخذه. اي عندك اياه عندك اياه. زين ما طلعت غلطان. غير اللي عند ال boss بعد؟ اي ولا يعني ثلاثة في داخل. يعني واحد تحت الصندوق، خذيت الصندوق صح؟ ايوه صندوق تحت بالمكان الهوشة. عند ال boss؟ لا تحت مكان الهوشة. شنو ماخذ صناديق اغراض وايد. في صندوق بنصهم، بنص الهوشة. صندوق؟ صندوق صندليقي. سيده يمين سيده يمين. الحين يمين. هذه الهوشة. اي كان هذا صندوق، بطلت انت. انا قاعد اقول قاعد بس ما ادري شنو قاعد عرفت؟ ايه الحين لمين حق level؟ شنو level؟ وزن ولا HP؟ زيد ال HP يعني؟ Strength والله عجيب ال strength. Strength يزيد معي الدفاع عرفت؟ كم وصلت انت؟ 49. اقل منك صح؟ لا انا بال strength كنا 50 شيء. لان زايد عن ال mind وال intelligence. ال strength عندي 54. اي دفاعك يصير اقوى مني. يبي لي strength شويه وال HP بعد. انا اعطيه واحد strength عقبها HP عقبها FP. ودي يجمع شي مليون تحت اشوف. خاسي شكلها حلو المليون. ايه ما يعطوني مكان خامس هني؟ المفروض اتوقع يعطون مكان خامس، شيء طيب يعني. انا خلنا نشوف هذا، نحاول معاه Call of Duty شوي بعدين نرد لك. تاخذ راحتك. حاول معاه تغير ال Discord ولا بالضبط؟ اقدر اخليه يعيش معانا بس احنا نسكر الصوت عنك، لا تسكر الصوت عنه. لا عادي عادي، روح وياه انا قاعد، انت متى ما خلصت تقدر تيجي. ال boss صعب ولا عادي؟ كان شيء انت بدش مع واحد اجنبي ولا شنو؟ لا ويا مشعل تذكره اللي كنت العب معاه. ايه وياك ما حد ولا؟ لا بس انا معاه. قاعد نلعب مو كالديرة العودة، قاعد نلعب السجن عرفته؟ السجن. اي قاعد نلعب هذه. بتموت وترجع وكذي، توهم معدلين بال map مضبطين فيه. طيب. عرفت؟ يا هذا ايش وياكم؟ اذا هذا حياك. ترى بس خلتك نروح حمام. يعني حتى يعني مو قاعد نلعب يعني اوه نفوز كذي لا. عرفت؟ لا من زمان على هذا، خل اجي وياكم عيال، خل الفل بلش وياكم. خل اشوف اذا يا هو قام حولنا. خل يقوم بس هو. Okay. والله يسوى ياكل بعد، نطلب لنا وجبه. هذا كيف سهران اوف. بس كم طافهم سريع وراجع. يلا يلا. هلا فايكنج، welcome welcome. حياك الله يا صديقي. كم؟ 83 ال level؟ ال level 88. 88. احط التليفون بالشاحن. انا كم عندي؟ اروح اذبح ال boss. ال damage ولا شيء، ولا قاعد يطقه وما ينقص منه شيء. يعني لو انطرهم لباكر ما راح يصير فيهم شيء. happy. وخش عند ال boss. ولا نفس الشيء؟ خلاص خلاص. ولا اوف الكلب. اوف اوف، ايش في فصل علي هالمرة؟ لا فصل علي قبل امس، ذبحه مميته، اليوم فصل علي الكلب. اذرف. ولا مت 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 مت. كم level ك؟ هلا هلا يوسف. امس هذا شق الشق، امس ذابح واحد وقبل كم يوم ذابح واحد، هذا ما ادري ايش فيه فصل علي بالذات. فجأة فصل علي، فجأة. level ي الله يسلمك 118. والله حلو 118. اوه يو يو. جيت عندك لان مالي خلق اقعد اكتب. والله هذا فصل عليه ما ادري ليش. شنو ذبحته down؟ ايه ذبحته. سولو. اكيد سولو. سويت سمن طبعا لازم. انا ما اسوي summons. summon حق ال minions هذيلا. ولا حتى minions. عشان ذابحه داش عليه بروحك بدون احد؟ بدون احد، انا شنو؟ ما تقرا؟ no كل ال boss ات summon هذا without summon. سولو حبيبي انا العب. ال boss هذا قدامك، توني دشيت، شفت ناديت سمون؟ لا، قاعد اتكلم السمن اللي من اللعبة. ولا حتى اللي من اللعبة. ما استعملت اللي عند ردهان ها؟ ما استخدم انا ولا شيء. هذيلا هذا شوف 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 شوف، مو حاط شيء، شوف ها مو حاط شيء. قصدك هذيلا اللي هني وينهم؟ لا، قاعد اتكلم على السمن اللي يصير لما دشيت على ردهان، مو كان بالارض في سمن تسوي سمن حق لا ما ما استعملتهم؟ ما انادي احد co-op. لحظة لحظة لحظة، co-op ما انادي. ايه ال summons اللي تقول عنه عند الباب ما انادي. قبل لا تدش ال dungeon، فاهم قصدي؟ أو ادري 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 ادري، انا الحين قاعد اشرح لك. شفت ال summons هذيلا ال spirit؟ خلي spirit ما اناديهم. مو سؤالي. اسمع اسمع، انت اسمعني، اطقك اسمعني. ال summons احترم نفسك. لا والله ما تقول لي stream ك. اسمع عشان حل اطردك. اسمع، شفت ال spirit summon؟ انت ما انت تبي شيء يسكر حلقك عشان اخلي الواحد يسولف؟ شوف ال spirit summons ما نادي. ال summons اللي عند الباب بال gate اللي بالارض ما نادي. رفيجك انادي co-op، احط له sign عشان رفيجي يدش، ما نادي. اباري الوحش بروحي. سؤالي انا هذا كان سؤالي، انت جاوبت بسؤالي باجابتك الثانية، تخيل. المهم ما نادي احد. انا كان سؤالي واضح، انت ناديت ال summoners اللي ما انادي summoners، مكتوب سولو. ما شفت صراحة، ما اقرا title، استحي. لانك noob. اي ادري. هذا خلنا نذبحه لحظة. هذا ما ادري ايش فيه، فصل عليه فجأة. سحبني. ايه سمعت مراتي. اعطاني كف الكلب واعطاني هذه بعد. لا تموت. ايش فيه فصل علي هذا؟ ايش فيه؟ ما ادري، حد hardcore هذا غير عن الباجي. اوف، حتى ولا ما وصل يبلعني الكلب. طيب شنو نشيل؟ طبيعي انت شايف ايش كبر حلجه هذا؟ قاعد اشوف اخو الذين. ايش دعوه ايش دعوه؟ في shield ابي اشوف اذا عندك اياه ولا لا. اي واحد؟ قبل ادش اللي كنا شكله شي جمجمه عليها نبطل حلج النار. خايسة خايسة، عارفه انا اجيبه بس ما عندي اياه. هذا ليش كذي ياخذ كنا 60 strength؟ اتوقع اول شيء ثقيل، ثانيا تقدر تستخدمه يطلع نار، ما نار عند عثمانو شفته، بس لو على الشبد ما بي قبيح. ليش مو كذي؟ ليش انا استعمل shield 20 ما ادري كم weight ماله عني ما استعملته؟ ايه هذاك لان في قوة، حتى كنا يمكن يستخدم intellect او شيء كذي بعد. ما ادري intelligence قصدك؟ intellect شنو بعد؟ intelligence. فشتني تلعب D&D ما تدري شنو intelligence. ال intelligence. لحظة خل اركز، قاعد افكر بالتبن اللي داخل. وين ال spirits مالوتي؟ ايش الكلب الكلب الكلب. هذا حيوان. اذا ما تقول لي ها. okay. اسمع ايش تبي؟ وين هذا مكان ال dungeon؟ هذا مكان سري هذا. اي صوب خلص قول. ليش مو محصله؟ لا انا ما دشيت dungeon اخر فترة، قاعد اكمل بس بال story. كذاب والله، ساحب على كل شيء بس شي story story story. كان كل شيء قاعد اسوي story. وهذا هني، هذا مكان هني. لحظة. okay. اي لا ال area هذه اللي انت فيها ساحب عليها. ما دشيت الا dungeon واحد بس، فهمت قصدي؟ لا انا دشيت والله وايد دناجن، بس قاعد اشوف شنو اللي ناقصني. لا انا دشيت عشان اخذ كاتانا وامشي من المكان حرفيا. ايش دراك انه في كاتانا؟ لان انا مخلص ال dungeon. انت مخلص ال dungeon وتدري انه في كاتانا فرديت؟ انت اي dungeon قاعد تتكلم عنه؟ ال dungeon اللي فيه كاتانا. اي اللي بالمنطقة صح؟ نفسها اللي انت فيها. لا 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 لا، لحظة لحظة لحظة. حيوان. شنو بعد ذبحك؟ لا لا لا، كسر درعي. Stamina راحت. ايوه ايوه، وين وينك يا الحيوان؟ ايوه خذ خذ، اذرف اذرف. على البركة. لحظة خلينا نشوف الفرق. صح عليك. رايك بالحركة بس؟ خل طقة السالفة فيها. ها؟ اقول طقة بطقة السالفة فيها. اوف، ريدمان Knight اوهجا، شنو هذا؟ اوجها يخسي حيوان. Golden seed بعد. شنو معطيك؟ شنو summoner؟ Summoner ايه. في build اسمه build ال vampire يقولون عنه، واحد شاب قاعد يقول لي عنه. شلون؟ Soul؟ تخيل build على كل طقه يحوش يصير عندك life steal، تخيل. اوف، شلون كذي؟ شو ال build هذا؟ ما ادري ما شوف خليني اقول لك شغله، يعني يمكن انت ما تدري عنها. انا لاني قاعد العب first run فما قاعد اقرا شيء بالانترنت ولا يوتيوب ولا ويكي ولا شيء. لا اذا خلصت اللعبة عاد هني ابطل الانترنت واشوف وين هذا وشنو يسوي هذا. انا قاعد العب على عمايه. انا مو قاعد اقرا، انا قاعد شنو؟ انا وجبور نسولف، عرفت؟ ايه كل واحد و build ه شي نسولف عن ايه، انا عندي كذي كذي، انا قاعد اسوي هذا وهذا كذي، عرفت شلون؟ ايه فهمتك. Endurance خلاص، endurance كم باقي؟ 90. لا وحجي اللعبة فيها 6 نهايات يقولون لي، تخيل. في ناس يقولون لي 3، شنو 6؟ لا 6. لا تخيل 6 نهايات. وشلون تتوقع نهايات على بداياتك انت شنو ال choices مالتك، هذه نهايتك. What يعني انا يمكن بداياتي تبن. غريبة. انا والله قاعد اركز بال lore، يعني في شغلات. Yippee. لا انا مو محترم، اكون صريح وياك، مو محترم. شوي محترم، شوي، مو كلهم، على حسب المزاج. لا انا بالعكس والله قاعد على قولتهم اخلص quest ات وانا ضاق خلقي بقصة راني الصراحة. ما ادري انت خلصتها. راني لا زعلتني الصراحة، ضاق خلقي. مسكينة حيل حيل عجيبة الشخصية. راني وايد زعلتني الصراحة، يعني ما تستاهل. حيل. اوف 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 زق. ترى طقه ويموت. ها حيوان ال knight هذا. ال plus كل شيء يروح وياك، صح؟ آه، كل شيء معك، كل شيء ما تخسر ولا شيء اذا plus. بس تزيد صعوبة شوي، عرفت؟ آه. بس يعني كل واحد حول plus قاعد يقول مو صعبة، يمكن لان انت مقير بتكون حالتك حالة وكذي. لا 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 حبيبي، انا اللي قاعد اشوفه يقول لك مو صعبة لان الحبايب يدشون اثنين ثلاثة مع بعض ويقعدون يبارون يخلصون المكان، بعدين يقول لك والله مو صعبة. اللعبة وايد وايد مسهلينها. لا انا قاعد اتكلم اقول لك انه مو صعب plus 1 ما ادري plus 2، لان انت تدش already مقير. لا المفروض هم اصلا ال plus 1 مزهبينها حق الناس اللي مقيره. شلون بالله؟ ايوه بس ما ادري، في يعني شباب قاعد يقولوا لا وايد سهل عندي لانه هو مقير حيل، في شباب قاعد يقول لا صعب عندي. كل واحد وما عاد كل واحد غير قاعد يبلش اللعب طريقة لعبه غير. انت متى قاعد؟ المغرب. Okay. بين العصر والمغرب. صدق والله؟ ايوه. لا بين العشاء والمغرب. What the fuck? سويت مهمة الساموراي. اي ساموراي؟ اللي صوب البحيرة. صوب البحيرة؟ السؤال قاعد تعرف عن اي ساموراي انا قاعد اتكلم. قصدك اللي لابس براسه كأنه لبس ساموراي كامل. انا ما مر علي واحد ساموراي. ساموراي اللي انت قاعد تقول عنه هذا ما خل ببطل لك live وقول لي اذا رحت هني ولا لا، بس يعني okay دشيت ال live. لحظة هذا مو راضي يخليني. لحظة اي مثل ما ادري ايش قول لي عاد. ايه الساموراي اللي بس انت تقول لبس ساموراي، لبس عادي اللي يكون شو اسمه؟ لا اسمع بسم الله. اول شيء عندك هالسلاح؟ عندي. اي الساموراي نفسه اللي يجيك يساعدك. انا ما يساعدني، انا قاعد اقول لك ما اخلي احد يساعدني. اوه كذي هذا يطلع غصبا على الكل، يساعدك كذي ولا كذي. اوه مو هني تذبحه؟ ايه هني في احد صح. عرفت لما يجيك الساموراي يطلع يساعدك؟ ايه عرفت. هذا مال ال quest ماله. الساموراي سولفت مع الساموراي. ايه. سويت quest ماله. سويت ال quest ماله، وسلاحه اللي تقول عنه كاهو عندي. بس هذا كان سؤال. تعال كل كرينا انا وعثمان. يلا يلا الحين اسكر اللعبة واجيك. أفا، COD مرة واحدة. يبون يلعبون COD إيه. يلا خل اخزن وياك. بين العصر خزن والمغرب. شنو؟ ايه تطلع من اللعبة. مش عارف كنت Okay. بسوالف تخزين سوالف ال Sega قبل. ما له شغل، ما له شغل، ما له شغل. والله شغل. استغفر الله يا رب على الولد هذا. والله بيت اتهاوش وياك، اصبر. بين العصر والمغرب. بس مسكت وياي عرفت؟ الحين عاد شو سكتك؟ 95 ساعة. راح نكمل ان شاء الله بعد COD. بعد COD راح نبلش مرة ثانية.